القصة هذه حدثت في جنوب المملكة في أبها. هذا رجل بنى له بيت، وبعد ما انتهى من البيت أكيد الواحد يلحق بعض الديون، ما أخذ له قرض من البنك وما أخذ له قروض من أصحابه، والحمد لله خوش على باقي الراتب، يبقى من الراتب 3500 400. ما دام عنده بيت ملك فرحان فيه. بعد 4 شهور جاء اتصال من أخله في الرياض وقال يا أبو فالح نبيك تجي، أبوك في المستشفى في العناية المركزة، أخوه في الحرس الوطني والأبو عنده ودخل المستشفى. يقول أنا باقي على الراتب 5 أيام وأنا ما معي ولا قرش. فجت زوجتي قالت يا ليش ما تروح لأبوك؟ قال والله ما في المخبة ولا قرش. سلت عمرها وراحت للسوق وباعت الغوايش وحطته في حظ زوجها. قالت هذه 1700 ريال الحق على أبوك زرع. قال من وين جبت الدراهم؟ قالت بعت الغوايش. قال الله يجزاك خير ويحوط إن شاء الله. رح المطار أبها. يوم جاء المطار ويقص تذكرة الساعة 12، هو العام الساعة 8 الصباح، ولا عنده 4 ساعات باقي على الرحلة. راح للمصلى وقعد يقرأ قرآن. يوم جت سنة الضحى قعد يصلي. يوم جاء وقت صعود الطائرة طلع لمكان دخول الطائرة. يقول لقيت مصافين ومعي البوردنج، ويوم جاء دوري واعطي الموظف البوردنج يوم قراه قال هذه رحلة الرياض. قلت اجل هذه وش؟ قال هذه جدة، الرياض لها 10 دقائق في السماء. شلون؟ قال والله احنا نادينا 3 نداءات وانت ما جيت. قال انا بزور ابوي وظروفي وما ادري ايش. قال والله الرحلات كلها مليانه، لعل مدير الصاله يساعدك. يقول وانا اطلع المدير الصاله واطلبه طلبه، قال ما في الا درجه اولى للرياض. قلت درجه اولى درجه اولى. يقول وانا يحسبني واعطيه المبلغ اللي عندي، بقى من 1700 ريال 70 ريال. يقول هال 70 ريال حطيتها في مخباي، خدت التذكره والبوردنج وقعدت قدام البوابه الين صلاه المغرب خايف انها تطير الطياره. يقول سبحان الله، ويوم فتحت الطياره اول من يركب انا، وجي على الكرسي اللي قدامي بحكم اني في درجه اولى. يقول يجي جنبي هاك الرجال الحشيم شر الحاضرين، رجال كفو على يده بشت، يقعد جنبي وانا جنبه، لا يعرفني ولا يعرف انا جودي. يقول كراسي الاولى ما هي بواجد، دقيقتين وامتلت. من ضمن الناس اللي كانوا موجودين واحد مشهور يصور بالسناب، فقام يصورني ويصورني جنبي ويقول حنا الآن على رحلة أبها الرياض وفي الدرجة الأولى والرحلة إن شاء الله ما أدري إيش، ويصنف الكلام. أنا والله ما جاء في بالي شيء. يقول أرسل هالسنابات يوم خدت 10 دقائق ويدق علي واحد من أهل أبها من أخوياي، أبو فالح. قلت نعم. قال وين رايح؟ قلت رايح الرياض. قال أنت في الطيارة؟ قلت إيه. قالوا درجة أولى. قلت يا ابن الحلال هذه لها ظرف ولها قصة. قال لا يا حبيبي، أثرى واحد يطلبني 80,000 وشافني ركب درجة أولى وقال هذا معي دراهم. قلت يا ابن الحلال إذا وصلت الرياض أحلمك القصة كلها وسبب ركوبي درجة أولى. قال لا إذا وصلت الرياض حول لي 80,000 الله لا يهينك، أنت تركب درجة أولى. يقول أنا سكر السماعة مستحي. يقول خدت يدق علي واحد ثاني، أبو فالح. قلت نعم. قال وينك فيه؟ قلت في الطيارة. وين رايح؟ قلت رايح أزاور أبوي. قال أنت راكب درجة أولى. قلت يا ابن الحلال أنا راكب درجة أولى لها ظروف معينة، وإذا وصلت الرياض أعلمك. قال وال20 اللي عليك؟ ولا والله صلى الديايين كلها عليها التصوير. يقول أقوم من كرسي وأروح الراعي السناب. يا الحبيب. قلت نعم. قلت أرجوك رجاء تحذف الصور اللي عندك، أنت اشغلتني. قال ابشري. هو يدخل على السناب ويحذف الصور كلها. يقول سكرت الطيارة تونا بنطير إلا يجينا واحد من الدرجة السياحية يكلم خويه. قال يا أبو فلان أنا حاولت ألقى أولى ما لقيت إلا سياحي، وأنا الآن في الدرجة السياحية، إن شاء الله إذا وصلنا الرياض نكمل موضوعنا. عرفت إنهم أخويا 2، هذا واللي جنبي، وأقوم من كرسي. قلت اقعد جنب خوي. قال لا والله. قلت والله ما تروح، اقعد، أنا أصلا ما بلا سياحية وبناص الجميع. قال أجل تأخذ الفرق. قلت والله ما أخذ فرق، كرسي بداله كرسي وشو. يقول أجلسه وارجع أنا في آخر الطائرة. أقلعت الطائرة وصلنا الرياض، آخر من نزل أنا. يوم جيت الصالة والقى 2 ينتظروني، خويي واللي قمت عن كرسيه، ويسلمون علي سلام حفا. وقالوا يا لحية الغانمة حنا عندنا بعد بكرة عشاء ونبيك تحضره، وأنت يعني على قولة القايل شباب مو بسبب فيه، نبيك تحضر العشاء. قلت خير إن شاء الله، أنا رايح نزور أبوي. قالوا زور أبوكم الحينك منه، وإذا جيت. يقول وأنا آخذ العنوان وأطلع لأخوي في الحرس الوطني. ويوم دخلت على أخوي في الحرس الوطني وأروح أنا وياه ونزور أبوي ونستانس وأشوفه وأطمن عليه. ويوم جاء من بكرة نفس الكلام. يقول صار عندي وقت وأوقف ليموزين وأركب وأعطيه العنوان ويوديني للرجاجين إنهم حاسبيني. يقول يوم دخلت عليهم لهم ينتظروني. راعي الليموزين قلت كم حسابك؟ قال 70 ريال.
واعطيه 70 اني باقيه من ذهب. هالمره صفرت ما معي ولا قرش. عاد انا راتبي بكره ولا بعد التقاعد. يقول يوم جاء طال عمرك وعمر السامحين وادخل عليهم في المناسبه والرجال صافين والعزيمه تامه. يقول الله يجزاهم خير ويحشموني ويكرموني وندخل ونتعشى ونعين خير. انفضل مجلس ما بقى الا انا وياهم. جيت اكرم قالوا لا. واحد لحظه بيض الله وجهك على 3 امور شفناها فيك. يقول اني جنبي في الكرسي. قلت وش عليه؟ قال الاولى انك رايحين تزور ابوك وبار في ابوك ويمكن انك ظروفك الله يعلم فيها. قلت ما لنا فضل هذه فيها. قال والثانيه انك رديت على دياينك، الناس اللي طالبك فلوس رفعت السماعه ورديت عليهم، غيرك يسكر الخط في وجيههم ولا يرد عليهم. قال والثالثه؟ قال الثالثه قمت عن كرسيك الرجال ما تعرفه وقعدت في اولى وانت رحت سياحيه ولا اخذت فرق ولا تعرفنا. كم دينك؟ كم دينك؟ قال شو لكم دخل في ديني؟ قالوا والله نسدد عنك، انت رزق ساقه الله لنا. يقول انا قلت يا ربي ما لكم دخل. قال اقول لا تكثر والله ما تطلع الا ديونك مسدده. تنابش وديهم. قالوا حلفنا احنا. يقول وادخل على المذكره في الجوال ولا 320,000 ريال مجموع اللي علي. قالوا هم يكتبون لي شيك ب350,000 ريال باسمي، نصها منه ونصها من اللي قمت على الكرسي. والله الاجواد ما اعرفهم ولكنهم تناومسوا فيني وشافوا ان فعلي هذا خارق للعاده، وانا فعلي هذا الدين الاسلامي هذا هو. ترى احنا ما جبنا شيء زياده، هذا ديننا يامرنا بالشيء هذا. يقولوا وهم الله يجزاهم خير يتشكرون وقالوا حاود علينا الكره. قلت الله يبيض وجيكم ويرفع مقداركم. يقول واروح اليوم الثاني البنك الراجحي واصرف الشيك واحول ابو 80,000. يوم حولته يرسل لي رساله قال داري معك دراهم. يا انا ما كلمتك الا عندك ال80 راكب اولى انت. يقول وحول ابو 20 ونفس الكلام. قلت الله يعلم بش اللي صاير كله. يقول واسدد حق البنك بعد البنك له قرض علي واشتري للمعزبه طقم ذهب بدال الغوايش. يقول واطمن على ابوي واطلع من المستشفى وارجهن عليه. يقول وارجع واهدي المراه واقبل راسها واتشكر منها. يا اخوان شوفوا هالقصه العجيبه. من اللي خلاه يصلي في المسجد وينسى ركوب الطياره وتفوت عليه الرحله ويروح الدرجة أولى عشان يقعد قدامها رجل التاجر ويجي راعي السناب ويصوره علشان يشوفون أخوياه ويدري التاجر اللي جنبه إن عليه 28,000 ريال. من اللي أدار الموضوع هذا كله؟ من اللي خلاهم يتأكدون إن هذا صادق؟ اطلع الله سبحانه وتعالى على صدق نية هذا الرجل المدين ودرى أن عنده النية أنه يسدد فسدد الله عنه. رايح في بر والدينه. بر الوالدين أمر عظيم، أسأل الله العلي العظيم يرزقنا بالوالد. فالشاهد في الكلام يا اخوان متى ما اطلع الله على نيتك ودرى انك صادق معه اتاك حتى يرضيك. اسال الله ينفع بهذه القصه. جزاك الله خير، بيض الله وجهك، الله يرفع قدرك، ووفقنا وياك.